السلام عليكم خوتي خواتاتي، السلام عليكم الناس العزاز الغاليين على قلبي. كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وتكونوا ان شاء الله في صحة جيدة. اليوم غنشارك معكم هذه حنا تنقولوا لها دشيشه الشعير، ما عرفتش نتوما شنو كتقولوا لها. المهم حنا تنقولوا لها دشيشه ديال الشعير الرقيقة كاع، هانتوما الرقيقة كاع. غادي نطيبها على الطريقة ديال الحريره، بحال اللي غنطيب الحريره. صافي عندي هنايا المطيشه، هنا راه طايبه ومطحونه، كانت عندي في المجمد، وعندي مطيشه الحك، وعندي هنا القزبور والكرافس والمعدنوس، عندي هنا الفول، هنا بصله محكوكه، وعندي العطريه كما كتشوفوا، عندي الملحة، شوية ديال البزار، شوية ديال السكينجبير والخرقوم. صافي ندوزو بسم الله على بركة الله، ندوزو نبداو نصبو الشيشة ديالنا. غادي ندير الفول وندير الربيع وندير هاد البصله هادي كتشوفوا ياكو، ندير العطريه. صافي وغادي نضيف هنا الماء ونردوها تبدا طيب، تبدا تطيب وتبدا تتغلى مزيان، وعاد غنضيف الدشيشه ديك الساعة الشعير. هانتوما خليكم معايا. غادي نضيف الماء، بسم الله. صافي هنا هانتوما طبخات. صافي دابا غنضيف ديك المطيشه وغادي نضيف ديك التشيشه وغنبدا نحرك، يدي ويد التحراك. راه دغيا كتوجد هاد التشيشه هادي الصراحة، دغيا كتوجد، ولا مشات حتى نشفات بقاو تزيدوها الماء طايب، ما تزيدوهاش الماء بارد، تزيدوها الماء طايب. هانتوما هي هذه التشيشه ديالنا. صافي كنبقاو تنحركوها، هي كطيب وحنا تنحركو، هي كطيب وحنا تنحركو باش ما تشد ليناش في قاع الطنجره. صافي وكنبقاو هكا حتى تطيب. منين كطيب وكتوجد صافي نطفيو عليها وندوز ان شاء الله نوريها لكم، نوريكم كيفاش جات. شوفوا البنات شحال عطاتنا، شوفوا البنات شحال ولات هذيك الزلافه، شوفوا شحال عطاتني كوكوط عامرة. هي هاد الشيشة هادي راه كتزكى في الحقيقة. صافي دابا هنا غادي نضيف لها هاد العريشات هادو اللي قلت لكم كنديرهم باش تيطلقوا النسمه مزيان ديال القزبور والكرافس. انا ما تلوحهمش الصراحة، كنخزنهم عندي في المجمد وكنبقى نديرهم في الاخر. صافي انا راني قريبه نطفي عليها، راه قربت توجد. صافي درت لها دوك العريشات باش يزيدوا يطلقوا النسمه ديال القزبور. راني زدتها البنات هنا المطيشه ديال الحك، خاش تبارك الله ديك الزلافه عرفتي شحال عطاتني كوكوط عرفتي عمرات. صافي زدتها غير المطيشه ديال الحك صافي، وشوية ديال الزعفران الملون. صافي هادشي اللي زدتها. العطريه خليتها هي ديك العطريه، ما خصناش نكثروا باش ما تجيناش حارة. ايوا صافي دابا شوية وهي توجد معانا. الشيشة ديالنا هي هذه كما شفتوا خوتي خواتاتي. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وكنتمنى تجربوها، راها صحية. هانتوما هما دوك العويدات اللي درت كنخليهم جنب وكنهز انا غير ها شفتوا شو كي كتجي، ها كتجي غزاله فيها داك الفول حتى هو كيعطيها واحد النسمه زوينة. هانتوما شفتوا انا تنخليها في هاد الجهد، في هاد القياس ديال الختوريه، ما كنبغيهاش يعني خاسرة اكثر من هكذا، وما كنبغيهاش خفيفة اكثر من هكا كتعجبني بين وبين. صافي ها هي. كنتمنى يا ربي تخليو لي واحد التعليق وواحد like وقليبات وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء. الناس اللي اول مرة غيدخلوا للقناة نتمنى تخليو لي واحد الاشتراك وتفعلوا زر الجرس. ضروري ضروري الله يجازيكم بخير تبقاو تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، اي فيديو جديد كنحطو يوصلكم. الا ما فعلتوش الزر ما تيوصلكمش الجديد. والناس اللي انضمت للقناة الجديدة كنقول لها مرحبا بك والف مرحبا. وحتى لهنا تنقول لكم بسلامه والى فيديو قادم ان شاء الله. ها هي شيشة. ندوق معكم التشيشه، نديرها المغرب دابا. راها هانتوما التشيشه، شفتوا كي كتجي؟ راه صحيه تشيشه الشعير، معروفة غزاله تشيشه الشعير. ها هي. وهذا مكان. يلا بسلامه عليكم والى فيديو جديد.